واعلى ما في خيلك اركبوا، واللي تحب تعملوا اعملوا. انا ما عنديش limite، شفت zéro limite. تعرفش معناتها limite ولا لا؟ قول لهم يفسروا لك. zéro limite. تعرفوا يمكن يغسل نديم سبو لانه نديم حكى بالفرنسي. يعني نحب نعطيك زاد المعلومة اللي نديم مولود في فرنسا زاد، اللي هو عنده الجنسية الفرنسية والتونسيه. فنديم حكى بالفرنسي مسكين، هو يمكن ما فهمش، يغسل نديم سبو. صدقوني ظهر لي هذا هو الموضوع، توا فهمتوا. يا ناري على البوهالي مسكين. والله جيت باش نقول لك قول اللي قال لك على حكاية نديم وطليقته يفسر لك. جيت نشوف نعرف اللي حتى هما ما يفهموش فرنسي، يعني منا ومنا صراحة. ها.